كانوا مجتمعين للقضاء على مقتدى الصدر. بهذه الجملة يمكن أن نلخص تقريرا طويلا لصحيفة الشرق الأوسط كشفت فيه المستور عن الميليشيات الإيرانية في العراق وخططها الجديدة القديمة لإيقاع الصدر في مقتل في منتصف أغسطس وفي إحدى ليالي بغداد المظلمة، وتحديدا قرب المنطقة الخضراء الاستراتيجية تحت سقف منزل واحد اجتمع قادة 4 فصائل شيعية عراقية موالية لإيران في منزل وصف بالمحصن مع عنصرين من الحرس الثوري الإيراني وحزب الله اللبناني. والنقاش كان يدور عن الحرب مع التيار الصدري والطرق المناسبة للقضاء على مقتدى الصدر وجيشه ومناصريه. كل هذا حدث قبل أن تجتمع الحشود في المنطقة الخضراء وقبل أن يعلن الصدر نفسه اعتزاله السياسة. الاجتماع الذي كشفت تفاصيله صحيفة الشرق الأوسط لم تعلق عليه إيران أو أي وجهة عراقية كانت حاضرة، وبقي المخطط ضمن الأدراج المغلقة في بغداد. ولكن لو حدثت المواجهة، لمن ستميل الكفة في العراق؟ التيار الصدري أم الحشد الشعبي؟ منذ أن أعلن الانقلاب أو الثورة كما قال مناصريه، راهن زعيم التيار الصدري مقتدى الصدر على الشعبية القوية لجماعته. ففي آخر عامين اتضح جليا أن مقتدى الصدر يتمتع بشعبية أكبر وأقوى من كل الأحزاب الشيعية المنافسة الأخرى، والتي يعتبر أغلبها من الموالين لطهران دائما. فقد فاز الصدر في الانتخابات الأخيرة بأكبر كتلة في مقاعد البرلمان، في الوقت الذي تراجعت فيه حصة حلفاء إيران للغاية. وعلى الرغم من كون أن تقدم الصدر في تلك الانتخابات اعتبره البعض طبيعيا بسبب حالة الغضب الشعبي من الميليشيات بسبب تسلطها والفساد الذي سببته داخل الدولة، إلا أن ذلك لا ينكر الشعبية التي حصل عليها الرجل داخل الشارع العراقي، وهو العامل الأول الذي يشكل فارقا في المواجهة. ميليشيا الصدر الأولى التي نشأت مع سقوط حكم صدام حسين عام 2003 والتي سميت بجيش المهدي مرت بالكثير من التقلبات حتى وصلت لما هي عليه اليوم. فقد تشكلت في البداية لمقاومة الاحتلال الأمريكي كما وصف الصدر، وبرزت بشكل كبير حتى باتت قوة مؤثرة للغاية أكثر من فيلق بدر المدعوم إيرانيا. تورط جيش المهدي بعد ذلك بالعديد من التجاوزات حتى صنف على لوائح الإرهاب الأمريكية والعالمية، وأجبر في النهاية الصدر على تجميد الجيش عام 2007، إلا أنه عاد وفعل نشاط الجيش من جديد ليدخل في مواجهات طاحنة مع ميليشيا بدر الشيعية، ولم يحل الجيش بالكامل حتى العام 2009. ومع ظهور تنظيم داعش في العراق عاد الصدر ليحيي قواته من جديد، حيث أسس ميليشيا جديدة تابعة للتيار الصدري في العام 2014 حملت اسم سرايا السلام. وتجنبت سرايا السلام الدخول في أي مواجهات قد تؤدي لخسارتها الشعبية في العراق، إذ قاتلت داعش فقط وقامت بحماية المراقد الشيعية، كما انسحبت من العديد من المناطق التي اتهم الحشد الشعبي بتنفيذ مجازر فيها. والأخير كان قد أسس في ذات الفترة تقريبا، وضم كل الميليشيات الشيعية التابعة لإيران، واتهم بالعديد من الجرائم والتجاوزات. ومع هذا تم ضمه ليكون تحت جناح المؤسسة العسكرية العراقية تقريبا. لكن اليوم باتت المعادلة على الأرض عسكرية بشكل كلي بين الطرفين، فلمن تميل الكفة؟ في تقرير لجامعة ستانفورد الأمريكية كشف عن القدرات العسكرية للميليشيات الشيعية في العراق ككل، حيث أشار التقرير إلى أن ميليشيا سرايا السلام التابعة للتيار الصدري يصل عدد عناصرها إلى 20,000 عنصر، وقد يصل إلى 50,000 دون رقم رسمي محدد. أما عن التسليح بشكل عام فإنه يقتصر على الأسلحة الخفيفة والمتوسطة، بالإضافة لبعض الأسلحة الثقيلة التي سبق وأن استعرضتها الميليشيا في بعض العروض العسكرية. ولا يعتقد أن أتباع الصدر يملكون أسلحة حديثة وبارزة في الوقت الحالي. على العكس تماما، يصل تعداد الحشد الشعبي التابع لإيران على أقل تقدير إلى 80,000 عنصر،
يمتلكون أسلحة متنوعة من الخفيفة وحتى الثقيلة، والتي زودهم بها الجيش العراقي أو اغتنموها خلال الحرب مع داعش، بالإضافة للتسليح الإيراني حيث تمدهم طهران بطائرات مسيرة بأعداد كبيرة، بالإضافة للمدفعية الميدانية والمدافع الصغيرة، حيث تركز إيران على منح تفوق لتلك الميليشيات على الأرض العراقية بهدف ضرب أي أهداف تريدها إيران داخل العراق بسهولة أكبر. كما منحتهم إيران تدريبات منظمة على يد الحرس الثوري الإيراني وفق المعادلة العسكرية. وعلى أرض الواقع فإن القوة تميل إلى الحشد الشعبي بشكل واضح، لكن تبقى جميع التقارير تؤكد أن التأييد الشعبي الذي يحصده الصدر يمكن أن يكون اللاعب الأقوى في المواجهة، حيث توجد العديد من المناطق السنية التي تفضل الصدريين على الحشد الشعبي، كما أن الفساد الذي بثته إيران في الدولة دفعت العراقيين لانتقاد تلك الميليشيات ونبذها. وبين هذا وذاك يبقى الاختيار والحكم بيد الشعب العراقي دائما.